أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس. قال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس. وقال الذين كفروا ربنا أرنا وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس. وقال الذين كفروا ربنا مد. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس. من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس. وقال
والإنس وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا وقال الذين كفروا ربنا أرنا وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين يضلانا وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين يضلانا من الجن والإنس وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين يضلانا من الجن والإنس نجعلهما
ऊपर से नीचे आना। أرنا الذين من الجن أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس. أرنا الذين ज़ई को ज़्यादा लंबा नहीं करना। أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس. أرنا الذين من الجن أرنا الذين من الجن والإنس. أرنا الذين يدعون أرنا الذين يضلانا من الجن والإنس. أرنا الذين من أرنا الذين يضلانا من الجن والإنس. أرنا الذين أضلانا من أضلانا من الجن والإنس. أضلانا من الجن والإنس. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما وقال الذين كفروا ربنا أرنا أرنا الذين أضلانا. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين تحت أقدام تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين تحت أقدام تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين صدق الله العظيم